ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونترك ونخلع من يهجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط اللهم علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأشربنا ولا تهنا، وأرضنا وارض عنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وجوامعه، وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، يا من لا تراه في الدنيا العيون، ولا تخالطه الظنون، ولا يصفه الواصفون، يا من لا يخجى الدوائر ولا تغير الحوادث، يا من يعلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد مثاقيل الجبال وعدد مكاييل البحار، يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في بحره ولا جبل ما في واره. اللهم إنا نسألك كلمة الإخلاص في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بالعيش، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اجعل الاتباع مرحوبا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوبا، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك في هذه الليلة المباركة إلا بذنب مغفور، وعمل متقبل مبرور، وسعي مشكور، وتجارة لن تبور، برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم ارحم ضعفنا، واجبر كسرنا، وتول أمرنا، وحرم على النار حسادنا. اللهم ها نحن ببابك واقفون، ولثوابك مؤمنون، ولجناتك راجعون، ومن عذابك مشفقون. اللهم لا تخيب رجاءنا،
اللهم لا تخيب رجاءنا، تبنا بجنابك ونحن مطايانا ببابك، فلا تردنا عن جنابك، فإن تردنا فإنه لا حول لنا، لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا وحرم على النار أجسادنا. اللهم اغفر لنا شهر رمضان بعفوك وغفرانك والعتق من نيرانك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأراف من ملك وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، وأنت الفرد الذي لا ند لك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر وتكشف الضر، وتغفر الذنب العظيم وتشفي السقيم وتقبل التوبة. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا من عز فارتفع وذل كل شيء له وخضع، يا سامع كل شكوى ويا رافع كل بلوى، ويا منجي الهلكة، يا عظيم الصبح ويا عظيم المن، ويا مرتد النعم قبل استحقاقها. اللهم لا تشفي خلقنا منها، اللهم لا تشفي خلقنا بالنار، اللهم لا تشفي خلقنا وخلق آبائنا بالنار. اللهم إن تعذبنا فإنا عبادك، وإن تغفر لنا فإنك أنت العزيز الحكيم. إذنا بجنابك وأنخنا مطايانا ببابك، خفت الظنون إلا فيك وانقطع الرجاء إلا منك. اللهم لا تخيب رجاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وأحزاننا. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا وفي القبر أهلهسا ويوم القيامة سبيعا وعلى الصراط نورا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وجزهم اللهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وبجودك السابقين وإلى أعلى درجاتك بالغين. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوز ويا أساسي العظام لحظا بعد الموت، ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. اللهم ثبتنا هنالك بقول ثابت. اللهم لا تخيب رجاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم رفعنا إليك أسفل الضراعة، فاجعلنا من أهل الحوض والجماعة، ولا تخزنا يوم تقوم الساعة. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبت وتضرع إليك فرحمت واستهداك فهديت وتوكل عليك فكفيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، وأخرجنا من الظلمات إلى النور، واجعلنا فيما بيننا عونا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، وتقبل منا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وتضرعنا، إنك على كل شيء قدير.